شنو غتربحوا من الصحراء الخوت؟ شنو حنا في المغرب ما عايشينش مزيان، شنو باغيين نربحوا من الصحراء؟ كانت مغربية ولا غربيه، شنو باغيين؟ حيديروا لينا في جيوبنا وداك الشيء الفلوس ولا شنو باغيين؟ حنا كنموتوا بالشر، نتوما عارفين في المغرب كنموتوا بالشر. خويا الا كنتي باغي تطلب، طلب بالجنسيه ديالك الجزائريه، ما تبقاش تقول انا مغربي باش تبقى تاخذ العطف ديال الجزائريين وتبقى تكذب على الجزائريين وتقول لهم انا مغربي وبلادكم واعرة وانا مغربي جيت للجزائر وعجباتني. هي راه كاينين مغاربة اللي مشاو للجزائر وفعلا تهلاو فيهم الاخوة الجزائريين ديالهم، كما حنا كيجيو جزائريين وكنتهلاو فيهم حنايا هنايا، لاننا حنا خوا خوا، هذه ما فيهاش نقاش. ولكن باش تبقى تدعي بانك مغربي غا باش يصيفطوا لك الناس الهدايا وباش تغلط الناس وتقول لهم حقا على الصحراء المغربية، تبقى تقول شي هضره ماشي هي هذيك.